بركة الله وتوفيق انطلق الشوط العاشر في تعداد الاشواط وانطلق انطلق هنالك مع مقدمة هذا الشوط الهاجد هنالك مخلف مع محمد بن جابر بن فارع المري على مقدمة هذا الشوط. ثاني المراكز القدوم والانطلاق من شعار جابر بن حمد بن جيم المري من هنالك ينطلق على مستوى ثاني المراكز مع الشقف على مستوى ثاني المراكز. ثالث المراكز القدوم والانطلاق من قبل هذا الاسم وانطلاقة هنالك الياقوت سلام بن ناصر السبيعي على مستوى ثالث المراكز. رابع المراكز القدوم والانطلاق من شعار بن قبل هنالك مع انطلاقة رعد زياد بن صالح بن عبد الرحمن بن قبل القحطاني على مستوى رابع المراكز. خامس المراكز هنالك من خور صالح بن علي بن عكاد المري يعود الى مقدمة هذا الشوط. ما زال مخلف وانطلاقة مخلف مع شعار محمد بن جابر بن فارع المري لكن هنالك القدوم من قبل ثاني المراكز وانطلاقة الله هنالك الياقوت وانطلاقة الياقوت مع صلهام بن ناصر الوزاع معك يا ابو جابر من قذف حميد تطير علي بن جابر بن فارع محمد بن جابر بن فارع المري ايضا القدوم من قبل رعد زياد بن عبد الرحمن بن قبل القحطاني. رابع المراكز الشقف جابر بن حمد بن جيم المري على مستوى رابع المراكز. لكن هنالك الحوار الثانوي ما بين رعد سلام لملك رعد زياد بن عبد الرحمن بن قبل القحطاني من ينتزع الناموس بكل قوة وداد. مراكز مكان الياقوت هنالك مع صلهام بن ناصر الهزاع. ثالث مراكز وكالة شقف